أتي كذا أنا بقى متصوت جيراتو أغواز أكيب كهو بقى ترقم زي ولا غينو مول صخ خزارة باري تفتن لم تك ترد عليك ألكا كزارة أنقل إنه خزارة بعد درسي تقرأ لا أبي وعل أبي حد لو كان يتفلت نيرة نابرا يدقى مسكونة يدقى مريضة أنت خالحان كم تزبلكو خا أنا حق زكاء تريس خا حري بلن حجمون عني كماغي أنا حق زكاء لو سيدها مني راح انت نستعب رغض والز جيرو كينا ولا تقبلني أو تختصهم زي أكل إيمو أديكوا حمق عيراني بقى ستر أود منزل هيدو منعي يفهمني نفس المازمة اللي يفهمني